العراق مغري. اي طبعا. جدا. اي والله. كتاريخ، كمنصب، كسيادة. كفلوس. كمال. اي فلوس، اي. كشعب. فلوس، رشاوي وفلوس ومشاريع وكل شيء. شلون توصف العراق شيخ؟ اوصف العراق؟ هذا العراق. والله. إيه، وصفت شلون توصف؟ الشعب النايم. ومن وجهة نظر أخرى مرة إيجابية. يرضون بكل شيء العراقيين. طيبين. يرضون بكل شيء. طيبين، لكن من وجهة يعني نظر أخرى شلون انا توصف؟ لو بيدي انا حميد الهايس على المال اللي بالعراق، حتى هاي مطاعم اللي اشوفهم قاعدين بها مرات افتر، قاعد ياكل فلافل مدري شنو، اسدها. ليش؟ والله ما اوكلهم الا لحم طليان. والله والنعم. والله. شنو ما ياكل؟ تخلي عاطلين عن العمل. ابد. ها؟ والله لشغله. نهائيا. شلون العراقي ياكل فلافل؟ الله يقبلها. بس اني مؤخرا شفتك انه انت ابتعدت جدا عن المناصب. شلون؟ بالفترة الأخيرة شفناك انه انت ابتعدت عن المناصب شيخ، هاي رغبة منك لو زهد؟ والله ما اشتغل بامره واحد، ما اقدر، ما اتحمل. يعني خلي واحد يدق علي جرس ويناديني، لو يتامر علي لو ابو الحمزه. بس انت راح تكون قائد بمكانك. ما لا زال فوق واحد، ما اقدر، ما اقدر، ما محتاج. انا ينطوني راتب قد مثل اقدر اشتغل على مود راتب. بس انت سياسي والشيخ عشيرة. يعني ايش ولك قد ينطيني؟ تقلب. خلينا نقول ايش قد ينطيني بالشهر؟ يعني 10 ملايين؟ مثلا. 20 مليون؟ مثلا. ما يكفني. حقيقة. ما انا يكفي. انا اشهد لان والله أنا حرام، أعرف يشهد الله. وضعك. مرات اصرف فوق ال 100 مليون مو انت بالشهر. تكرم. زين. وهو الكريم شجاع. طبعا. الكريم شجاع. وانا اقوم اسد الباب على نفسي، واقف لي واحد جاء عليك فلان دا يشوفك، لو يجي علي بشغله ما اقدر اسوي له اياه، والله حرام اطم روحي. فلذلك انت ما ولهذا السبب ابتعد. مبتعد. طبعا ابقى بكرامتي واحترامي. زين، ايش قد تصرف فلوس؟ ايش قد؟ خيري واجد، ابشرك. اي.